السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم وصفات فيفو. كنتمنى هذا الطبق ينال الاعجاب ديالكم. طبق تقليدي مغربي، الكعاوي بالحمص، هي ديالها ديال بكري. كنتمنى تبقوا معايا حتى الاخير، وكنشكركم على الدعم ديالكم واللايكات ديالكم. وكنتمنى اللي تدخل قناتي بصدفه جديد، كنتمنى ما يبخلش عليا بالمشاهدة والاشتراكات، وكنتمنى تبقوا معايا حتى الاخير فيديو، وكنتمنى نكبروا هذه القناة مع بعضياتنا وتشاركوا مع احبابكم واصدقائكم، لما لا. بسم الله، نبداو على بركة الله. هنا اكتفيت بجوج بصلات moyennes، درتهم في كوكوط كيف ما كتشوفوا، جوج بصلات مشلضين. هادو هما الكعاوي او الديالة ديال البكري. هادو كيتكومونداو، ما كيتكومونداو بوحدهم، ما كيتباعوش مع اللحم، يعني كتكومونديو من داك الجزار. انا درت هاد القياس على حساب جوج ناس، وانتم على حساب عائلاتكم. غندير الملحة على حساب القياس، غنضيف الابزار، غنضيف سكينجبير، غنضيف الخرقوم، غنضيف شوية ديال الزيت رومية، غندير كاس نص رومي نص بلدي، عينكم مزيان، وانا كنعبر بعينيا. غنضيف الزيت البلدية، كنحركو اللقامه مع الكاوي باش كتدخل لك اللقامه في الحيمات. نضيف واحد 3 ريوس كبار ديال الثومه، عاود زدت حكيت واحد 2 حتى 3 طويمات من غير اللي درتهم صايمين. نضيف واحد قبضات ديال الربيع اللي نغسلو مزيان مزيان ونربطها ونديرها في قاع الكوكوط. غنضيف ورقات موسى، درت واحد 3 ديال ورقات موسى ورقات باش كتحيد الجهد، هي كدير في الغنمي والبقري باش كتحيد ليه الجهد ديالو. درت كمية ديال الماء سخون اللي غتغطي ليا الكعاوي صافي باش نسد على الكوكوط. محليت الكوكوط، لقيت الكعاوي بدا كيدخلوا من الطياب. الحمص اللي فزكتو ليلة كاملة، القياس نتوما على حسب عينكم ميزانكم. ضفت الزعتر درتها في كميسه تيسي في حياتي، راه كتعطي مذاق زوين بزاف وكتحيد الجهد ديال اللحم. في التالي زدت 2 معالق ديال التحميره خليتهم هما الاخرين. عاود زدت الكوكوط باش يطيب الحمص. كيف ما كتشوفوا جا معلق مقلي في الزويته ديالو، ما شهيتكم، طالع منه واحد الرويحه ما شاء الله. كنتمنى تجربوه ان شاء الله، تردوا عليا اخبار. وصلنا لنهاية الفيديو كيف كتشوفوا. كنتمنى هذا الطبق كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم وتجربوه. شوف كتشوفوا هنايا الحمه كجات فتية ولا الحمص مقلية في زويته بلديه واقفة. كنتمنى من المتتبعين او الناس اللي يدخلوا جداد يتقاسموا مع الافكار ديالهم الوصفات ديالهم ونخدموه مع بعضياتنا. نتوما تستافدوا وحنا نستافدوا. كنتمنى تشاركوا مع الاحباب والاصدقاء، وكنتمنى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.